السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده يا جماعة يعني الفيديو ده كنت عايز اسمعكم بس صوت عصفور زبرة. ده يا جماعة صوتهم، صوت يا جماعة عصفور الزبرة يعني بحبه جدا. ده بقى عشان هو صوت رقيق كده وايه، يعني صوت حلو وانا بحب اسمعه خالص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.